السلام عليكم البنات، جيسبر كو vous allez bien. مرحبا بكم في اول فيديو في القناه ديالي. دونك اليوم غادي نوجدوا لو كيك اللي ديجا حطيت لا فوتو ديالو في انستغرام وفيسبوك، كيك او بوم اي او سيترون. دونك بور سا غادي نبداو ان شاء الله على بركه الله. ديجا بور المقادير الا بغيتو غادي نحتاجو ان سيترون واحد، غادي نحتاجو 225 غرام دو سكر اون بودر، غادي نحتاجو 3 نتاع البيضات، غادي نحتاجو قبيصه د الملحه وهادي كتبقى اختياريه، دونك اللي بغا يديرها غيديرها، اللي ما بغاش على خاطرو. غادي نحتاجو 140 غرام دو فارين دو بلي. ابري لا مارك كلها والاختيار ديالو كلها وشنو كيبغي. غادي نحتاجو خماره وحده حمراء ارزه. غادي نحتاجو 50 غرام نتاع الزيت ولا نتاع الزبده دايبه، انا جو بريفير ندير الزيت، دونك كلها اللي بغا يدير الزبده يذوبها يديرها. ابري غادي نحتاجو 3 نتاع تفاحات مقطعين طريفات صغار كيف ما تشوفوا معنا. انا راه سبق لي ديجا وحضرتهم، ها هما شتي سي دي بتي مورسو، 3 تفاحات بالضبط. دونك غادي نبداو على بركه الله. انا اليوم غادي نصاوبو في لو ام سي سي، لو مسيو كوزين كونيكت. دونك هادشي كيبقى اختياري، انا غادي نستعمل هذا. كاين اللي عنده تيرموميكس، اللي بغا يديرو في تيرموميكس يديرو في تيرموميكس. كاين اللي ما عنده حتى واحد فيهم، جوج تقدروا تصاوبوها لا مان فيت في. يلا في الاول واحد الحاجه اللي نبغي نقول لكم، في الاول حنا قلت لكم عندنا 225 غرام دو سكر. في الاول غادي ناخذ 50 غرام من هذاك لو سكر، غادي نطحنوه مع لو زيست نتاع الحامض، غادي خصو يتطحن شويه. دونك بحال هادي غادي تاخذوا مثلا كاس العصير فاش كطحنوا العصير، وغادي تقدروا ديروهم وابخي لو ريست تكملوه على ما. دونك نبداو على بركه الله. بسم الله. فوالا انا راه سبق ليا وشعلت الفران، تشعلوا الفران على 180 درجه باش كنسا غير تكملوا وديروا وتخشيو الكيك ديالنا. دونك انا غادي نعبر في الزيت. دونك غادي ندير 50 غرام تاع لو سكر، نديك 225 فوالا. هنا عندي 50 غرام نتاع السكر اللي قلت لكم. ابري غادي نوريكم داكشي ما باقي ديال السكر شنو غادي نديرو به. من بعد غادي نطحنوا لو زيست نتاع السيترون. لو سيترون غنحتاجو حتى لو جو ديالو، دونك ما غاديش تضيع، ما يضيعش لينا هذا الحامض، ما غتضيع ليناش هذه الحامضه. دونك غنستعملو كلشي ديالها، الجلده ديالها كيف غنستعملو لو فون ديالها وشي. فوالا فريمون كيجي رائع هذا الكيك، جيسبر يعجبكم اوسي. باش نطحن. اوكي دونك هنايا غادي ندير فيتيس 10 وغادي ندير 20 سكوند، 15 17 18 et 20. فوالا. نتوما من بعد ما كيتطحن
الشيء كي تيولي داكشي علاش قلت لكم فو ميو مثلا الناس اللي غيصاوبوها لا ما يستعملوا الكاس د العصير الماكينه فاش كنطحنوا العصير في الاول غير باش يولي لها هاد السكر بحال هكذا. دونك انا شنو غندير، غنزل بعدا هادشي من لي كوتي نقلب الكاس ديالي. فوالا دابا شنو غندير، دابا غنزيد نزيدو نعاود ثاني نعبر، غنزيد السكر اللي قلت لكم مازال باقي ليا وراه غنعاود نستعملو. دونك كانت عندنا 225 غرام تاع السكر، درنا منها 50 تتبقى لينا 175. غادي نزيد 175 غرام تاع السكر اللي باقيه، انا كنعبر فوالا فوالا. وابخي حتى السكر كيبقى اختياري، دونك مثلا اللي عارفه راسو غتجي حلوه بزاف ولا هي اون فيت ما كتجيش حلوه، ولكن الا بغيت تنقصوا السكر هذاك كيبقى وشي اختياري ديالكم. فوالا 175 بيل بوال. السكر غنحيدو ليا حيت ما باقيش غنحتاجو، كمسا ما يبقاش هاد ليا البلاصه بزاف. من بعد غادي نزيد البيض ديالنا، 3 البيضات كيف قلت لكم. اللي ما كيعرفش يهرس البيض فميو يهرس البيضه في شي زلافه افون باش الا طاحت ليه شي قشيره يحيدها حتى ما طيح ليه ديريكتومون في الاول. فوالا انا نسيتيها. دونك هنا غادي نديرو 20 سكوند، نرجع غنديرو هنا 20 سكوند فوالا 20 فوالا اي فيتيس 4. حنا كيف قلت لكم هادشي بحال دابا هادشي الاولاني راه يمكن لكم ديروه في الكاس د العصير، تستغلوا اون فيت كلشي تخلطوا في الكاس د العصير، يبقى لكم غير الدقيق. فاش تبغيو تزيدوا الدقيق تدخلوا في شي مول بحال هذا باغ اكزومبل بالفوي وتكملوا وتخلطوا لو كيك ديالكم، راه كيجي فريمون رائع. دونك فوالا هو سكت ليا كامل الميكس ديالي، غادي نعاود نحل. انا اشاك فوا غنوريكم الخليط كيف داير. دونك فوالا هنا كيبان لكم الخليط ديالي كيف ولا ديال دابا عندنا البيض والسكر و لو زيست تاع السيترون. دونك من بعد شنو غادي نزيد، غادي نزيد قبيصه الملحه اللي قلت لكم كتبقى اختياريه. فوالا ندير الملح ديالي ما باقيش غنحتاجو. من بعد غادي نمشي ندير بوزي حيتاش غادي خصني نعبر لا كريم فريش. الوغ بور لا كريم فريش قلت لكم غادي خصنا 80 غرام، انا هنا عندي ديك اللي اونتيير ليكيد، دونك اللي عنده ديك القاصحه يديرها، مي خص فريمون تعبروا سي 80 غرام. بسم الله فوالا 15. فوالا هنا كملت 85 صافا، ما غادي دير حتى حاجه، ما غدرناش. دونك فوالا من بعد غادي نزيد الخماره ديالي. فوالا
بعد هاد الحامضه كي قلت لكم غادي نعصرها. دونك انا غادي نجيب غير باش نعصر الحامضه. غادي نستعملوا الحامضه كامله، ماشي نصها ماشي شويه منها، فريمون الحامضه كامله العصير ديالها كامل غنستعملوه. دونك فوالا غنزيد الحامض ديالي من بعد. دونك درنا العصير د الحامض، درنا لا كريم فريش، درنا هذا الخماره الحمراء. دونك دابا غادي نديرو الدقيق وغادي نعبر. فوالا دونك كيف قبيله قلت لكم بالنسبه للدقيق غادي نحتاجو 140 غرام. دونك غادي نعبر 140 140 farine de blé 85 120 فوالا. لا هنا عندي 140 غرام. شنو بقات لينا الزيت ولا الزبده كي قلت لكم. دونك حتى هي غادي نعبرها. غادي خصنا 50 غرام. فوالا اوكي. هنايا غادي نسد على هادشي كامل ونخلي المقادير ديالي كلهم يدوروا. دونك غادي نديرو 20 سكوند comme tout à l'heure. Voilà 20 et غادي نديرو فيتاس 4 ونخلي المقادير ديالي يدوروا. دونك انا غادي نوريكم الخليط ديالي كيفاش ولا. ها هو كتشوفوه مزيان. سي بحال كيك سوف كو هو كيكون فريمون شويه جاري، ما كيكونش قاصح بزاف. دونك دابا شنو غنزيدو؟ اللي اصلا بقى لينا ما بقى لنا والو، بقى لنا غير التفاح ديالنا. دونك غادي نزيدو التفاح اللي قطعنا طريفات صغار. فوالا وغادي ندورو 20 سكوند aussi مي هاد المره فيتاس 3 باش ما يتسحنش لينا التفاح ديالنا. نتوما بحال هادشي غديروه فريمون غير بالفوي بالنسبه للناس اللي ما غاديش يستعملوا لو ام سي سي ولا الترموميكس. ندورو. انا هنا كما تشوفوا كنت ديجا دهنت من قبل المول ديالي بالزبده وغادي نرش عليه شويه دقيق اللي ديجا فيه ما يبان لي بحال شربو. دونك غنزيد شويه الدقيق. فوالا دونك الخليط ديالي زدت كيولي على هذا الشكل. دونك انا غنخوي كلشي في المول ديالي، غندخلو للفران. انا نتوما معايا غنوريكم فاش نخوي كلشي كيف كيجي. فوالا دونك انا خويت كلشي في المول ديالي. غندخلو للفران على درجه الحراره نتاع 180 درجه. هي بالنسبه لهاد لو كيك كيخصو اونتر 40 و 45 مينوت باش يطيب. بحال دابا الناس اللي عندهم ميتر في هذا في الفران ديالهم بوميو يديروه ومن بعد ديك الساعه يجيو يقلبوه الا كان سي بون نخرجوه. دونك انا درت 45 مينوت ا 40 غادي نقلب لو كيك ديالي الا كان طاب غادي نخرجو.
دونك نتلاقاو من بعد باش نوريكم الريزولتا فينال تاع لو كيك ديالنا كيفاش كيجي. بحال لقيتوني قلبت لو كيك ديالي، ها نتوما باش نوريكم غير من التحت كيفاش كيجي. هو جاي طايب، انا نعاود نقلبو على الجهه الاخرى ونعاود نوريكم. فوالا البنات، ها هو الكيك ديالي قلبته على وجهه، كيجي بحال هكا من القدام. الداخل ديالو كيف ما كتشوفوا ما كيجيش ناشف بزاف، كيجي فريمون مويلو. جيسبر انه يكون عجبكم، تكون عجبتكم هاد لا ريسيت، ونتلاقاو في فيديو جديد.